السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير جميعا. تعالوا النهاردة هاخدكم معايا في الفيديو اللذيذ ده واحنا بنعمل بطاقة للتهنئة بعيد الأضحى المبارك. اتمنى لكم عيد سعيد طبعا، ولو بتدوروا على اكتيفيتي ممتعة وفن تعملوها مع نفسكم او مع اصحابكم يوم العيد، انصحكم تعملوا البطاقة دي. النهاردة انا اخترت الونها بالوان المية عشان انا بقالي فترة بحاول احسن مهاراتي في الوان المية. الرسمة بصراحة طلعت جميلة جدا في الاخر، وبطاقة تهنئة انا لسه مش عارفة ههديها لمين. انتوا تقدروا تهدوها لاي حد، وكمان تقدروا تكتبوا اسم اي حد عليها كمان. اتمنى يا رب ان الفيديو ده يعجبكم، انا متأكدة ان البطاقة هتعجبكم في الاخر. هسيبكم دلوقتي مع باقي الفيديو، بس قبل ما اسيبكم ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة ولايك، تفعلوا زر الجرس كمان عشان تشوفوا كل الفيديوهات اللي جاية، وما تنسوش برضو تشاركوا الفيديو مع اصحابكم وحبايبكم.